يقولوا لي جوجو شو مغبشة؟ شو خيي اللي عندها زعط ما تغبش، عود تقولي ليش؟ هي تصير الساعة 7 بقى عطلة عيد دوام مغبوشين، النوب تعلمين على نظام المدرسة، يقعدون ينامون يعني من وقت ويقعدون من وقت. هي تصير 7 جمعة وسبت ويبدي فوق راسي، ماما قومي رجعنا وشايفين انت من عز نومتك شو تسوين؟ يلا بس ربع ساعة واقعد، روح روح فتحوا كرتون، يلا 5 دقائق، تاخذي غرفة 5 ويجون 10، اخر شيء تقولين عمي هيك نومهم مرة دخلقوا. خوش عود انا من الليل اوصيهم حبايب، مو من الصبح تقعدون، هي بس الجمعة والسبت خلونا ننام لل10، لا هم نقعد، هي تصير 7 ويبدا النغيط، ماما عم السناقل تونسين عيشان حياتك، تنامين شو وقت ما تريدين، تقعدين شو وقت ما تريدين. والله خو جوجو طن سوالف ويا الحبايب من غبشه، ادري بالعت لك راديو يا جوجو، مو البارحة ما حكي وياكم فاحس باشتياق وعندي هواي كلام يعني اريد احكي وياكم، اعذروني. ولو الكلام كان يعبر عن الحنان كنت قلت اني بحبك من زمان.